ادعى مواطن أسترالي يدعى سايمون تشارلز دورانتي دي ويبلغ من العمر 56 سنة، ادعى أنه ابن الملك تشارلز الثالث الذي ورث العرش منذ أيام خلفا للملكة الراحلة إليزابيث الثانية، وذلك بحسب ما نشرته صحيفة نيوز الأسترالية الخميس. وقال الأسترالي الذي يطمع في أن يكون وليا لعهد بريطانيا أنه ولد عام 1965 من قبل تشارلز البالغ من العمر 17 عاما حينها، وكاميلا البالغة من العمر 18 عاما ساعتها، قبل وقت طويل من بدء علاقتهما. وقال سايمون تشارلز دورانتي دي أنه يعتزم اتخاذ إجراءات قانونية جديدة لإجبار الملك الجديد على الخضوع لاختبار الحمض النووي اللي هو DNA. وكتب في منشور عبر صفحته على الفيسبوك: حصل تشارلز على ما يريد، تولى العرش وفاز بزوجته وحصل على كل شيء، حان الوقت الآن بالنسبة لي للحصول على نهايتي السعيدة. ويعتقد دورانتي دي أن اختبار الحمض النووي سيثبت أنه الوريث الشرعي للعرش لأنه ولد قبل الأمير ويليام. انتوا ايه رأيكم؟ يشبهوا؟ شاركونا في التعليقات. وأضاف أن سماعه بأخبار إطلاق لقب أمير ويلز على الأمير ويليام، وهو اللقب الذي يمنح للورثة الذكور للعرش، كان بمثابة صفعة على الوجه، وقال: لا أريد أن أشعر بهذه الطريقة، لكنني أشعر بذلك. أعتقد فقط أن أقل ما يمكن أن يفعله تشارلز هو إعطائي إجابة أو اعتراف بي. لقد أعطى ويليام عنوانا كهذا، فأين إجابتي؟ أين اختبار الحمض النووي الخاص بي؟ إذا لم تكن والدي فأثبت أنك لست كذلك. ومن غير المرجح أن يتطوع تشارلز لإجراء اختبار الحمض النووي، ولا يمكن إجباره على عمله من قبل قاضي بريطاني، لأنه الآن فوق القانون بصفته ملكا. وفي الأسبوع الماضي بعد سماع نبأ وفاة الملكة، شارك دورانتي دي تحية لجدته المعروفة باسم ليلي بيت، وشارك بكلمات لطيفة عن أقاربه المزعومين. ولد دورانتي الذي يدعي أنه نجل الملك تشارلز في المملكة المتحدة في أبريل 1966، وتم تبنيه في بورتسماوث في المملكة المتحدة من قبل عائلة لها صلات بالملكة. ويعتقد أنه ولد لتشارلز وكاميلا الذي يدعي أنهما كانا يلتقيان في عام 1965 بعد لقائهما في جنازة وينستون تشرشل. ولكن تشير التقارير إلى أن تشارلز وكاميلا لم يلتقيا حتى عام 1970، ولم يذكر أن علاقتهما بدأت حتى عام 1986. وفي مقابلة عام 2021 قال دورانتي أن جدته التي عملت لدى الملك أخبرته أنه ابن تشارلز وكاميلا، وحتى الآن لا يوجد أحد يعرف الحقيقة. انتقل نعش الملكة إليزابيث الثانية من مكان وفاتها في اسكتلندا إلى أدنبرا، ولوحظ أثناء نقله وضع إكليل واحد من الزهور البيضاء فوق النعش. وبحسب مجلة هيلو، احتوى الإكليل على نبات الداليا والفلوكس والخلنج الأبيض والتنوب والصنوبر والبازلاء الحلوة المقتطفة من حديقة قلعة بالمورال، والتي تعتبر الإقامة الصيفية الإسكتلندية للملكة. وأشارت المجلة إلى أن البازلاء الحلوة لم تكن من الزهور المفضلة للملكة فقط، بل لزوجها الراحل أيضا، مما يعني أنها إشارة إليه. يذكر أنه عندما توفي فيليب زوج الملكة في أبريل
2021 عن عمر يناهز 99 عاما، ذكر منشور أن الملك الراحل اختار ظهور جنازته بنفسه قبل وفاته، وأوصى أن يحتوي إكليل الزهور على الزنابق البيضاء والورود البيضاء والفريزيا البيضاء وزهرة الشمع الأبيض والياسمين والبازلاء البيضاء الحلو. ونقل نعش الملكة من بالمورال إلى أدنبرا يوم الأحد الماضي، وسيبقى جسدها هناك حتى اليوم قبل أن يتم نقله إلى مثوى العائلة المالكة الأخير في لندن. ورافق الجثمان ابنة الملكة الأميرة آن في رحلتها التي استغرقت 6 ساعات عبر الريف الاسكتلندي. ومن المقرر أن تقام جنازة الملكة يوم 19 سبتمبر المقبل في ويستمنستر آبي، وسوف يتم نقل نعش الأمير فيليب من مكانه في الرويال فالت في قلعة وينسور إلى الكنيسة التذكارية للملك جورج السادس، حيث سيتم دفن الملكة أيضا الله يرحمها. ومن ناحية أخرى، شاركت الفنانة اللبنانية مي حريري في مراسم وداع الملكة إليزابيث الثانية التي وفتها المنية عن عمر 96 سنة، حيث نشرت مي حريري صورة عبر انستغرام أثناء مشاركتها في مراسم وداع الملكة، وكتبت: لم أنزعج من قراءة تعليقاتكم السخيفة بخصوص وفاة ملكة بريطانيا إليزابيث الثانية بقدر ما تأسفت على عقولكم الفارغة التي لا تستخدم سوى للتشهير ولإذلال الملوك والمشاهير. شكرا بريطانيا العظمى، البلاد التي احتضنتني وقدمت لي الإقامة الدائمة، الرحمة للملكة ولأصحاب العقول الفارغة. مي حريري طبعا معروف إن هي مسلمة، الله يرحم الملكة. أثار مواطن يمني جدلا واسعا خلال الساعات الماضية بعدما ظهر في مقطع فيديو ويؤدي مناسك العمرة للملكة الراحلة إليزابيث الثانية. وظهر الشاب اليمني في مقطع الفيديو بملابس الأحرام رافعا لافتة دون عليها عبارة باللغتين العربية والإنجليزية مكتوب عليها: العمرة لروح الملكة إليزابيث الثانية، نسأل الله أن يتقبلها في الجنة وفي الصالحين. وتداول عدد واسع من رواد مواقع التواصل الاجتماعي على المستوى العربي المقطع وتفاعلوا معه بشكل لافت. وتحرك الأمن العام السعودي على الفور حتى أعلن الحساب الرسمي له عبر تويتر عن ضبط الشاب اليمني. وكشف الأمن العام السعودي خلال تغريدة أنه جرى إيقاف المقيم واتخاذ الإجراءات النظامية بحقه وإحالته للنيابة العامة. الله يرحم الملكة إليزابيث الثانية. نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية صورة قالت أنها للحظة سقوط شعاع من الشمس على نعش الملكة إليزابيث الثانية خلال مراسم تشييع جثمانها. ووصفت الديلي ميل الصورة التي نشرتها بلحظة مؤثرة انفتحت الشمس وسقط شعاع من أشعة الشمس على نعش الملكة إليزابيث الثانية، حيث اصطف مئات الآلاف في الشوارع لتوديع الملكة الراحلة.